اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام، ارزقني حج بيتك الحرام في هذا العام وفي كل عام، واغفر لي الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام، ارزقني حج بيتك الحرام في هذا العام وفي كل عام، واغفر لي الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشفي كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اغفر دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروه. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل سيء. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بذنوبك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اغفر عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته
وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رغبتي من النار في من تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الله أكبر الله أكبر. كل خاطب من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم سد فقرنا بذنوب اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اغفر عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء
وهو السميع البصير وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلته خيرا من 1000 شهر فيا ذا المن فلا يمن عليك من عليك بفكاك رغبتي من النار فيما تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام ارزقني حج بيتك الحرام في هذا العام وفي كل عام واغفر لي الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم اللهم أشف كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اغفر دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروه اللهم رد كل غريب اللهم فك كل اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم سد آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد عجل. بسم الله الرحمن الرحيم يا علي يا
الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور. وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي. وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن علي من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن علي وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلته خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن علي من علي بفكاك رغبتي من النار في من تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور. وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي. وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلته خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن علي
الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام ارزقني حج بيتك الحرام في هذا العام وفي كل عام واغفر لي الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام ارزقني حج